से बढ़कर एक कारी है माशाअल्लाह, सुभान अल्लाह। माशाअल्लाह माशाअल्लाह, क्या अंदाज़ है वक्फ करने का, माशाअल्लाह सुभान अल्लाह। सुभान अल्लाह। أحسنت وأجملت يا شيخ ما شاء الله، اقرأوا القرآن ما شاء الله ما شاء الله، اللهم زد فزد ما شاء الله، اللهم افتح لي ومن الله أكبر، سبحانك يا رب ما شاء الله. الله أكبر. كل من
ما شاء الله ما شاء الله سبحان الله الله أكبر ما شاء الله وإسماعيل واليسع ويونس ولوطا الله ما شاء الله ما شاء الله سبحان الله بارك الله في حسن صوتك وكلا فضلنا على العالمين الله ما شاء الله ما شاء الله سبحان الله اللهم زد فزد ما شاء الله وإسماعيل واليسع ويونس بالله التكبير ما شاء الله ما شاء الله سبحانك يا رب ما شاء الله ومن الله ما شاء الله ما شاء الله واجتبيناهم وهديناهم الله ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله الله ما شاء الله سبحانك يا رب ما شاء الله جاء الحق وزهق الباطل ما شاء الله ذلك هدى الله ما شاء الله ذلك هدى الله ما شاء الله ذلك هدى الله يهدي به من يشاء من عباده الله ما شاء الله ولو أشركوا لحبط عنهم الله ولو أشركوا لحبط عنهم ما كانوا
اللهم انصر الإسلام والمسلمين. ما شاء الله. سبحان الله. والحكم والنبوة. الله ما شاء الله ما شاء الله. فإن بالله التكبير. ما شاء الله ما شاء الله. سبحان الله. الله ما شاء الله. سبحان الله. فقد الله ما شاء الله. سبحان الله. أولئك الذين هدى الله فبهداه مقتدٍ. الله ما شاء الله. سبحان الله. قل لا أسألكم عليه أجرا. الله ما شاء الله. سبحان الله. إن هو إلا ذكرى للعالمين. الله ما شاء الله. سبحان الله. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الله ما شاء الله ما شاء الله. الله أكبر. القارعة. الله ما شاء الله. ما القارعة. الله ما شاء الله. وما أدراك ما القارعة. الله ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. القارعة ما القارعة وما أدراك. بالله التكبير. بالله التكبير. الشيخ المقري محمد سهيل. ما شاء الله. حياك الله. سبحانك يا رب. بسم الله الرحمن الرحيم. الله ما شاء الله. بسم
بسم الله الرحمن الرحيم. ما شاء الله ما شاء الله. بسم ما شاء الله ما شاء الله. سبحانك يا رب. ما شاء الله. هذا كلام ربي هذا كلام ربي. الله الله. وما ما شاء الله ما شاء الله. سبحان الله. ما شاء الله ما شاء الله. محمد سهيل صار زنداباد. ما شاء الله. بسم الله سبحان الله. اللهم زد فزد. ما شاء الله. الله أكبر. يوم يكون الناس كالفراش المبثوث. الله ما شاء الله. وتكون ما شاء الله. اقرأوا القرآن يا شيخ. ما شاء الله. أحسنت وأجملت يا شيخ. ما شاء الله. بارك الله. وأما من خفت موازينه الله ما شاء الله. الله
وما أدراك ما هي الله ما شاء الله. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. يا سلام ما شاء الله. بارك الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الله. قل هو الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. ما شاء الله. سبحان الله. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. صدق الله العظيم. ما شاء الله. جزاك الله.